اختي عافاك، انا عندي جوج وليدات وبغيت بنيه الا بغى الله، شنو الطريقة عافاك؟ بغيت نديرها عند الطبيب باش تكون نسبه النجاح عالية، الله يخليك شنو الطريقه؟ يعني واش كتهضري على حساب التلقيح؟ على حساب التلقيح اختي داكشي ما عرفتش، ما نقدرش نقول لك واش يعني راه كاين. صراحة كاينه القضية ديال بنيه وليد في التلقيح. وبالنسبة الا بغيتي تتبعي على بنيه ولا وليد كتمشي عند الطبيب بطبيعة الحال. كاينه هاد القضية هادي، كاين واحد الريجيم معين، كاين واحد ال pH كيغسلوا به l'eau vaginale، كيشوفوا التحاليل ديال الزوج ديالك واش هي فيها الذكور وفيها الاناث ولا كلها مثلا ذكور او لا كلها اناث، على حسب. هذه هادشي اللي هذه المعرفة ديالي في هذا الموضوع هذا. يعني كاينه صراحة كاينين طرق، انا كنعرف ناس حملوا بهاد، مثلا كتكون عندها وليد وباغا بنيه كتمشي تتبع مع طبيب، اولا كتكون عندها بنيه ولا جوج بنيات وباغا وليد كتمشي تتبع مع طبيب. كاينه ربي هو اللي كيرزق سبحانه وتعالى، يهب لمن يشاء ذكورا ويهب لمن يشاء اناثا ويجعل من يشاء منكم عقيما. ولكن كاين الحمد لله دابا في العلم ولا حديث كاينين بزاف ديال الطرق. المهم نتمنى اختي نكون فدتك.